بسم الله والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد معلم البشرية وأزكى البرية، وعلى آل بيته وأصحابه وأتباعه ومن اقتفى أثره ونهج منهاجه إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن أراد الله بهم خيرا وفقههم في الدين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في الأقوال والأعمال، ونعوذ بك من الرياء والسمعة والعجب والغرور. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم اجعلنا ممن حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرهم الله وذكرتهم في من عندك في الملأ الأعلى يا رب العالمين. في هذا اليوم سنشرع مع المؤلف رحمه الله تعالى في كتاب عمدة الأحكام في كتاب الصيام، ولعلنا نأخذ جزءا كبيرا من الأحاديث، لا سيما نحن في هذا الشهر العظيم شهر رمضان، فلا بد علينا تعلم أحكام الصيام والتماس بعض الحكم الباهرات من الدين في مشروعية هذا الركن العظيم. ولعلنا بمشيئة الله تعالى نأخذ في هذا اليوم 5 أحاديث من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، ونعيش مع أحكامها وحكمها وننهل من علوم سيد البشر صلى الله عليه وسلم، ونستضيء بتعليم النبي محمد صلى الله عليه وسلم لنا. فهيا بنا نبدأ من الحديث الثاني، ثم بعد أن ننتهي ندخل في كتاب الأربعين النووية ونجلس مع أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم وما أجملها من لحظات أن نعيش مع أنفاس المصطفى صلى الله عليه وسلم، وننهل من العلوم والحكم ونستضيء بسنته بأبي وأمي صلى الله عليه وسلم. نبدأ بالحديث الثاني. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا رأيتموه فصوموا، وإذا رأيتموه فأفطروا، فإن غم عليكم فاقدروا له. رواه البخاري ومسلم. راوي هذا الحديث صحابي جليل، ابن صحابي جليل، كان من أكثر الصحابة رضوان الله عليهم تتبعا لأثر النبي صلى الله عليه وسلم. إنه الصحابي عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، ابن عمر بن الخطاب بن الخليفة الفاروق الراشد رضي الله عنه ورضي الله عن صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا الصحابي كان من فقهاء الصحابة، وكان من العبادلة الأربعة: عبد الله بن عمر، عبد الله بن مسعود، وعبد الله بن عباس، وعبد الله بن الزبير. كان من العبادلة الأربعة ومن فقهاء الصحابة. روى كثيرا من أحاديث النبي صلى الله عليه وسلم، واهتم بسنة النبي صلى الله عليه وسلم، ونقل للأمة أكثر أحكام الدين، فجزاه الله عن الإسلام وعنا خير الجزاء. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، وهذا الحديث يبين حكم
أو يبين معرفة المسلم حكم دخول شهر رمضان ومتى يكون دخوله، متى يدخل هذا الشهر، ما هو المعيار الذي يعرف به المسلم دخول هذا الشهر، وما هي العلامات التي يطمئن بها لدخوله. فقال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهذا من أقوى وأصح الأحاديث إذا رواه الصحابي بلفظ السماع. قال: إذا رأيتموه فصوموا، ويقصد الهلال. الضمير هنا يعود على الهلال. إذا رأيتم الهلال، إذا رأيتموه فصوموا، أي إذا رأيتم الهلال، هلال رمضان، فاشرعوا وابدأوا في صيام هذا الشهر. ثم وإذا رأيتموه فأفطروا، أي وإذا رأيتم هلال شوال فأفطروا بانقضاء، فهذا فيه دلالة وعلامة على انقضاء شهر رمضان، لأنه ظهر هلال شوال، فجعل لبدايته ونهايته علامة يعلمها المؤمن أو يستأنس ويعلم دخول الشهر وانقضائه. ثم فإن غم عليكم فاقدروا له، فإن غم عليكم فاقدروا له، أي فإن لم تتضح رؤية الهلال بسحاب أو غيم أو ما شابه ذلك من الأشياء التي تعوق رؤية الإنسان الهلال والتثبت من صحة الهلال وانتهائه أو ظهور الهلال الذي يليه، أي ظهور هلال الشهر الذي يليه، فإنه يتم، فيقدر له أن يتم العدة. والشهر 29 وعدته 30، فإن غم على الناس فيتم العدة 30 يوما، فإن الشهر كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم 29 وعدته 30. وهذا الحديث يوضحه حديث آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم، قوله: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا العدة أو فأتموا 30، كما تعددت الروايات وكما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو نحوه أو فوقه أو دونه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الغريب: غم عليكم، استتر عليكم بحاجب من غيم وغيره. غم بضم الغيم المعجم وتشديد الميم. فاقدروا له، يعني قدروا له في الحساب، فأكملوا عدة شعبان 30 يوما. وقيل معناه اقدروا ضيقوا، بأن يضيق أو بأن يضيق على شعبان فيجعل 29 يوما. وعلى هذين التفسيرين حصل الخلاف الآتي: ويجوز الضم والكسر في ذلك اقدروا له. المعنى الإجمالي: أحكام الشرع الشريف تبنى على الأصل، فلا يعدل عنه إلا بيقين. ومن العبادات تبنى على الأصل، العبادات تبنى على الأصل وتبنى على اليقين. العبادات لا تبنى على الشك ولا تبنى على الفرض، والأصل بقاء ما كان على ما كان، وهذه قاعدة شرعية. فإن لم يتضح الهلال الذي جعله النبي صلى الله عليه وسلم علامة لا
لنا نعلم بها ونتعرف بها على دخول الشهر، فالأصل إتمام الشهر وإكماله. هذا ما يقصده المؤلف. نعم. ومن ذلك أن الأصل بقاء شعبان، وأن الذمة بريئة من وجوب الصيام ما دام أن شعبان لم تكمل عدته 30 يوما فيعلم أنه انتهى، أو يرى هلال رمضان فيعلم أنه دخل. ولذلك فإن النبي صلى الله عليه وسلم أناط صيام شهر رمضان وفطره برؤية الهلال، فإن كان هناك مانع من غيم أو قتر أو نحوهما أمرهم أن يقدروا حسابه، وذلك بأن يتموا شعبان 30 ثم يصوموا، لأن هذا بناء على أصل بقاء ما كان على ما كان. هذه القاعدة قاعدة شرعية. الأصل بقاء ما كان على ما كان، أي إذا لم يتضح هلال رمضان فيبقى الشهر، يبقى شعبان، وإذا بقي الشعبان أي إتمام شهر شعبان فإنه لا يفرض فيه الصيام لأنه لم يدخل شهر رمضان، فيكون الأصل على ما كان عليه من الشهر حتى يتم الشهر. فإذا أتم الشهر دخلنا أو شرع الشهر الذي يليه من غير أي حرج. اختلاف العلماء رحمهم الله تعالى في هذه المسألة باختصار. الخلاف فيه شيء من الطول والاتساع، ونختصره في فائدتين أو قولين. نختصر الخلاف في قولين لعلكم تكتبوا هذا حتى ما يشتبه عليكم ويختلط عليكم اختلاف أهل العلم رحمهم الله. أولا قول الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله تعالى في صيام الشهر الذي غم فيه رؤية الهلال أي 30. إذا ما رأى الناس هلال رمضان يوم 29 فاختلف العلماء رحمهم الله تعالى على قولين. ذهب مذهب الحنابلة إلى أن هذا اليوم يصام احتياطا. ذهب مذهب الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله إمام أهل السنة والجماعة على أن هذا اليوم يصام. إذن الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله أو الحنابلة ذهبوا لصيام هذا اليوم من باب الاحتياط وراءة الذمة، ولهم أدلة في هذا. القول الثاني هو قول جمهور أهل العلم، هو قول جمهور أهل العلم أبو حنيفة ومالك والشافعي رحمهم الله تعالى. ذهبوا إلى أن هذا اليوم لا يصام لأن السبب امتنع وهو رؤية الهلال، فإتمام العدة حل بمنع رؤية الهلال للناس أو بتعذر عدم رؤية الهلال للناس يكمل عدة شعبان 30 فلا يصام، لأن في هذا أحاديث صحيحة صريحة عن النبي صلى الله عليه وسلم، وكما تعلمون أنه لا اجتهاد مع نص، وهذا اختيار كثير من أهل الإسلام كشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله وابن القيم وغيره. إذن المسألة على قولين باختصار وبإجمال. القول الأول أن صيام يوم 30 يصام من باب الاحتياط من مذهب الإمام أحمد بن حنبل، والقول الثاني عند الجمهور جمهور أهل العلم إمام أبو حنيفة ومالك والشافعي، وكان اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية
شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله ورحم الله علماء المسلمين على أنه لا يصام، لأن الحديث الصحيحة الصريحة ثبتت في أنه يكمل عدة شعبان 30 يوما. ولا اجتهاد مع نص، إذا ثبت النص يجمع بين الأدلة ويستخرج الحكم. وهناك فائدة لمن أراد أن يعيش مع الفقهاء: إذا ثبت قول للجمهور وقول آخر لأحد الأئمة فالصواب غالبا يكون مع الجمهور لكثرة أدلته وقوة أدلته، وإن كان هناك بعض المسائل في الفقه انفرد بها بعض الأئمة وكان الأقرب للصواب معه. ونحن ميزاننا الدليل والأدلة الصحيحة والقول الأقرب بفعل النبي صلى الله عليه وسلم والصحابة، لا تعصب بأي مذهب ولا تعصب بأي قول، فأينما دار الدليل درنا معه، لأن مرجعنا الكتاب والسنة وفعل الصحابة وفهم سلف الأمة رحمهم الله. إذا نأخذ الاستنباطات. لا طويل جدا يأخذ لنا وقت. بينهم خلاف آخر: إذا رأي الهلال ببلد فهل يلزم الناس جميعا الصيام أو لا؟ هذا يقع في هذا الزمان كثير، وقد وقع في زمان الصحابة، ولكن يعني ذهب أهل العلم إلى أنه لا بد أن يصام أهل الإسلام جميعا في وقت واحد ويفطر في وقت واحد. وذهب آخرون على أنه تختلف مطالع، إذا اختلفت مطالع الهلال فتختلف أحكام دخول شهر رمضان عندهم وخروجه. ولعلنا نقرأه حتى يرتفع اللبس عن كثير من المسلمين، فكثير يقول: لماذا لا نصوم سويا ونفطر سويا ويتوحد شهر رمضان عندنا؟ فهذا من باب الفائدة. اقرأ. واختلفوا فيما إذا رؤي الهلال ببلد فهل يلزم الناس جميعا الصيام أو لا؟ فالمشهور عند الإمام أحمد وأتباعه وجوب الصوم على عموم المسلمين في أقطار الأرض، لأن رمضان ثبت دخوله وثبتت أحكامه فوجب صيامه، وهو من مفردات مذهب أحمد، وهو مذهب أبي حنيفة أيضا. وذهب بعضهم إلى عدم وجوبه، وأن لكل أهل بلد رؤيتهم، وهو مذهب القاسم بن محمد وسالم بن عبد الله وإسحاق، لما روى كريب قال: قدمت الشام واستهل رمضان وأنا بالشام، فرأينا الهلال ليلة الجمعة، ثم قدمت المدينة في آخر الشهر، فسألني ابن عباس ثم ذكر الهلال فقال: متى رأيتم الهلال؟ فأخبرته، فقال: لكننا رأيناه ليلة السبت، فلا نزال نصوم حتى نكمل 30 أو نراه. فقلت: ألا تكتفي برؤية معاوية وصيامه؟ فقال: لا، هكذا أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، رواه مسلم. وذهب الشافعي في المشهور عنه إلى التفصيل، وهو أنه إن اختلفت المطالع فلكل قوم حكم مطلعهم، وإن اتفقت المطالع فحكمهم واحد في الصيام والإفطار، وهذا اختيار شيخ الإسلام ابن تيمية. إذن القول الثاني والله أعلم هو الذي أقرب للصواب، وأحسن الشافعي رحمه الله تعالى ووفق في التفريق فجمع بين القولين، فرحم الله أئمة الإسلام
وهذا ما قاله الإمام الشافعي رحمه الله تعالى جمعا بين القولين هو أقرب للصواب من القول الثاني، وإن كان القول الثاني له دليل فعل عبد الله بن عباس رضي الله عنهما، ولكن استدلال الإمام الشافعي رحمه الله تعالى بهذه الرؤية في علم الفلك يجمع بين القولين، ونسأل الله أن يثيبهم عنا ويجازيهم عن الإسلام خير الجزاء. الاستنباطات: أولا أن صيام شهر رمضان معلق برؤية الهلال للناس أو لبعضهم. ثانيا وكذلك الفطر معلق بذلك. ثالثا أنه إن لم يرى الهلال لم يصوموا إلا بتكميل شعبان 30 يوما، وكذلك لم يفطروا إلا بتكميل رمضان 30 يوما. رابعا أنه إن حصل غيم أو قتر قدروا عدة شعبان تمام 30 يوما، أنه لا يصام يوم 30 من شعبان مع الغيم ونحوه. إذن قبل أن ننتقل إلى الحديث الذي بعده، فالإسلام والشرع وحديث النبي صلى الله عليه وسلم شرع لنا وجعل لنا علامة لدخول الشهر وخروجه، ولا نأخذ بالحسابات الفلكية إذا أردنا تطبيق سنة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وهذا ما يجب على المسلمين فعله. فالميزان والمعيار هو رؤية الهلال في الصيام وفي الإفطار، وإن كانت هناك الحسابات الفلكية في التقاويم اليومية فهذا يستأنس به، لكن الأصل ما جاء في السنة وما جاء في الكتاب قبل السنة. الأصل عند المسلم ما جاء في الكتاب والسنة وفعل الصحابة وسلف الأمة رحمهم الله تعالى. رؤية الهلال يشرع أو يجب على المسلمين أن يروا الهلال قبل رمضان وقبل شوال حتى يحيوا سنة النبي صلى الله عليه وسلم ويكونوا قد اتبعوه في ذلك. الحديث الثالث الدرس. طيب قوله معلق صيام شهر رمضان معلق برؤية الهلال للناس أو لبعضهم. كيف بعضهم؟ رجل أو اثنان؟ بعضهم ذكر رجل أو اثنان؟ لا، لم يكن. قال معلق برؤية الهلال للناس أو لبعضهم، يعني كيف تثبت رؤية الهلال؟ تثبت رؤية الهلال بشهود رأوا الهلال عيانا ويكون يعني عدول. إن كان يعني رجلان رأوا الهلال وأبلغوا ولي الأمر بأنهم رأوا الهلال، ويعني ثبت عندهم يقينا وكان عندهم علم أو قوة بصر وحدة بصر في رؤية الهلال، أو كانوا يسكنون في الخلاء فيتضح لهم رؤية الهلال ويبلغوا أصحاب الشأن أو أصحاب يعني الحكم في تلك المنطقة أو البلاد، يثبت الصيام بشهادته، يثبت الصيام بشهادته. أما قوله أو بعضهم فيعني على حسب يعني المناطق والأقطار والله أعلم. يعني إذا ثبت مثلا في بلاد الشام ولم يثبت مثلا في بلاد المغرب، فرؤية الهلال يؤخذ بها هناك ويبدأ الصيام، وهنا مثلا غم عليه فيتم العدة 30 على حسب خلاف المسألة في مطالع في مطالع الهلال، في مطالع القمر. قال وبعضهم
قال أن صيام شهر رمضان معلق برؤية الهلال للناس أو لبعضهم. يعني هنا رؤية الهلال للناس، يعني إذا رأوا الناس الهلال واضح، العامة والخاص، أو بعضهم، وأقل البعض 2 أو 2، أقل البعض 2، يعني حتى 2 يجزئ شهادتهما، تجزئ شهادتهما. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. رواه البخاري ومسلم. إذن يخبرنا ويروي الصحابي الجليل أبو هريرة أنس بن مالك، يروي الصحابي الجليل أنس بن مالك، هذا الصحابي الذي أكثر من رواية الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، بل كان خادم الرسول صلى الله عليه وسلم، وقد سخرته أمه لخدمة النبي صلى الله عليه وسلم، فهنيئا لها بابنها وهنيئا لابنها برفقته لنبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وهو الذي صحب النبي صلى الله عليه وسلم ولازمه كملازمة ظله، فكان خادما له وهو صبي، ودعا له النبي صلى الله عليه وسلم بطول العمر وكثرة الذرية، فقد عمر رضي الله عنه حتى بلغ ما يقارب عن 120 عاما، فقد بلغ عهد الحجاج، وكان آخر من أواخر الصحابة وفاة رضي الله عنه. وكان من أكثر، وهذه من معجزات النبي صلى الله عليه وسلم، أنه كان من أكثر الصحابة ولدا، فقد دفن بعض أحفاده بيده، وهذه من بركة النبوة ومن بركة دعاء النبي صلى الله عليه وسلم، حيث عمر رضي الله عنه فنفع الله به أمة الإسلام. يقول أنس بن مالك رضي الله عنه: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة، أي يأمر النبي صلى الله عليه وسلم أمته، وهذا من رفقه وحبه لهم وشفقته بأبيه وأمه صلى الله عليه وسلم، يأمرهم بالسحور. وما هو السحور؟ السحور هي أكلة يأكلها المسلم في السحر تهيئا للصيام، وسميت هذه الأكلة بالسحور لأن زمنها وقت السحر. والسحر كما تعلمون وكما لا يخفى على حضراتكم أنه قبيل صلاة الفجر، أي أواخر وقت الليل، فهذا هو وقت السحر. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تسحروا، أي أمر أمته شفقة بهم، وأمرهم بهذا الفعل رحمة بهم صلى الله عليه وسلم ونصحا لهم. تسحروا فإن في السحور بركة. فالسحور كما سيتبين لنا من فعل النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاديث القادمة أنه قبيل صلاة الفجر وفي وقت السحر، فما يستقيم أن يتسحر الإنسان الساعة 10 بالليل مثلا يقول أنا تسحرت، وإن كان ربما يقصد به يعني الأكلة التي سيتهيأ بها إلى الصيام، لكن الأصل في السحور في وقت السحر. وقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يؤخر السحور كما سيأتينا في الأحاديث: تسحروا فإن في السحور بركة. والنبي صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى، فإن السحور بركة للمتسحر، من تسحر سينال بركة كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. ومن بركات السحور
هي إحياء سنته واتباع سنته صلى الله عليه وسلم، والمحافظة على صلاة الفجر، والقيام مما تيسر في أواخر الليل، وإحياء سنته بالتسحر بالماء والتمر كما كان يحافظ النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك، وكذلك الدعاء في وقت السحر، فالله عز وجل ينزل إلى السماء الدنيا في الثلث الأخير من الليل، فتسحروا فإن في السحور بركة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. وإن من بركة السحور أن يتهيأ الصائم بنيته، فالسحور في مقام النية، فما يتسحر الإنسان لكي يفطر، وإنما من المعلوم أنه يتسحر لأنه سيتهيأ للصيام. وكذلك فإنه يقوي نفسه في نهار صيامه في يوم صيامه على الطاعة، فإذا تسحر تغلب عن شيء كبير من الظمأ والجوع، فتقوى بهذا على الطاعات، وتقوى بهذا على المعاملات وأمور دينه ودنياه. نسأل الله أن يجعلنا من سنته متبعين. الغريب: سحور بفتح السين ما يتسحر به، وبضمها الفعل، والبركة مضافة إلى كل من الفعل وما يتسحر به جميعا. المعنى الإجمالي: يأمر النبي صلى الله عليه وسلم بالتسحر الذي هو الأكل والشرب وقت السحر استعدادا للصيام، ويذكر الحكمة الإلهية فيه، وهي حلول البركة، والبركة تشمل منافع الدنيا والآخرة. فمن بركة السحور ما يحصل به من الإعانة على طاعة الله تعالى في النهار، فإن الجائع والظامئ يكسل عن العبادة. ومن بركة السحور أن الصائم إذا تسحر لا يمل إعادة الصيام، خلافا لمن لم يتسحر، فإنه يجد حرجا ومشقة يثقلان عليه العودة إليه. ومن بركة السحور الثواب الحاصل من متابعة الرسول عليه الصلاة والسلام. ومن بركته أيضا أن المتسحر يقوم في آخر الليل فيذكر الله تعالى ويستغفره، ثم يصلي صلاة الفجر جماعة، بخلاف من لم يتسحر، وهذا مشاهد، فإن عدد المصلين في صلاة الصبح مع الجماعة في رمضان أكثر من غيره من أجل السحور. ومن بركة السحور أنه عبادة إذا نوى به الاستعانة على طاعة الله تعالى والمتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم، ولله في شرعه حكم وأسرار. الحديث الذي بعده بقي استنباطان. طيب. الاستنباطات: أولا استحباب السحور وامتثال الأمر الشرعي بفعله. استحباب السحور وامتثال الأمر الشرعي بفعله. ثانيا ما يحصل فيه من البركة فلا ينبغي تركه لذلك. سيأتي في بعض الأحاديث أنها أكلة السحر هي فرق ما بين أهل الإسلام وأهل الكتاب، سيأتي بيان هذه الأحاديث لعله في الأحاديث القادمة، وإن لم يأتي فأكلة السحر هي فرق ما بين أهل هذه الملة وأهل الكتاب. فبفعل السحور أو بالتسحر بهذا الفعل مخالفة لليهود والنصارى، وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحرص على مخالفتهم في شأنه كله. هل يقال يا شيخ الوجوب أو الاستحباب السحور؟ هو يقال بالاستحباب حتى ما نضيق على الأمة، وهذا ما أشار إليه المؤلف رحمه الله.
ولأن الأمر فيه سعة فلا نستطيع يعني إيجاب حكم ما جاء فيه وعيد، وإنما الأمر هنا يقتضي للاستحباب والله أعلم، ولكنها كأنها يعني سنة لازمها النبي صلى الله عليه وسلم، فهي أقرب إلى السنة المؤكدة، فالاستحباب يكون يعني عند المسلم المحب للنبي صلى الله عليه وسلم يأخذه على وجه الوجوب، ولا نحكم بالوجوب حتى لا يكون هذا فيه مشقة وحرج. ولا نستطيع كذلك الوجوب لأن كثير من الناس يعني يتعذر عليهم القيام بالسحور، فإذا قلنا بالوجوب فسيأثم على عدم سحوره، وهذا ما جاءت به الأدلة. عن أنس بن مالك عن زيد بن ثابت رضي الله عنهما قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قام إلى الصلاة. قال أنس: قلت لزيد: كم كان بين الآذان والسحور؟ قال: قدر 50 آية. ويبين ذلك ما في الصحيحين عن أنس عن زيد قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قلت: كم كان بينهما؟ قال: قدر 50 آية. في هذين الحديثين دلالة على تأخير النبي صلى الله عليه وسلم للسحور. قد جاء في بعض الآثار والأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم في تعجيل الفطور وتأخير السحور، وأنها من أسباب نصر الأمة، وأن بهذا الفعل مزية واتباع لسنته صلى الله عليه وسلم. فهذين الحديثين الشريفين كما أخبرنا الصحابة رضوان الله عليهم، كما أخبرنا الصحابيين أنهما تسحرا مع النبي صلى الله عليه وسلم. قال كان ما بين السحور والأذان مقدار 50 آية. والمقصود بالأذان هنا الإقامة، ليس الأذان الذي هو الأذان الأول، لا، وإنما إقامة الصلاة. فكذلك الإقامة يطلق عليها الأذان، يطلق على الإقامة الأذان. فكان بين السحور النبي صلى الله عليه وسلم والصحابي وقيام النبي صلى الله عليه وسلم للصلاة 50 آية. يعني متى تسحر النبي صلى الله عليه وسلم؟ هذه عملية حسابية اجتهدوا فيها قليلا معي. 20 دقيقة، يعني تقريبا 20 دقيقة. 50 آية 20 دقيقة على حسب، يعني لو 10 آيات 5 دقائق و4 دقائق، إذن 50 آية في 20 دقيقة تقريبا. إذن النبي صلى الله عليه وسلم متى تسحر؟ قبل الإقامة بربع ساعة. قبل الإقامة ب20 دقيقة. طيب، يعني النبي صلى الله عليه وسلم متى تسحر بصورة أوضح؟ قبل الأذان بثواني، قبل الأذان بلحظات. إذا كان النبي صلى الله عليه وسلم تسحر ثم 50 آية قام الصلاة وصلى بهم، يعني هذا أن النبي صلى الله عليه وسلم تسحر في آخر وقت السحر، وهذا خلاف ما يعتقده كثير من الناس أن السحور لابد أن يكون قبل صلاة الفجر بنصف ساعة أو ربع ساعة أو ساعة. لا، النبي صلى الله عليه وسلم تسحر ثم أذن لصلاة الفجر وجلس مكث بين الأذان والإقامة 50 دقيقة، 50 القراءة مقدار 50 آية، ما يقارب 20 دقيقة تقريبا، ثم أقيمت الصلاة.
فهذا فيه دلالة على حرص النبي صلى الله عليه وسلم لتأخير السحور، وهذا فيه دلالة على أن النبي صلى الله عليه وسلم من شفقته ورحمته بأمته أخر السحور حتى الذي لم يدرك في وقت السحر، في أول وقت السحر السحور، فإنه يدركه في آخره، ولا يكون هذا حرج على الأمة، ولا يكون في هذا الفعل حرج. وما خالف هذا هو مخالفة لفعله صلى الله عليه وسلم. في كثير من الأماكن قبل ربع ساعة من الأذان من دخول الفجر لا يأكل أحد شيء، يقف السحور، وهذا خطأ. وهذه إن كانت يعتقد بها ويعمل بها فهذه بدعة مخالفة لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. في أحد البلدان ينادي مناد يضرب بالمدفع ويقول احترام قبل الأذان بربع ساعة. هذه بدعة، وكأن الناس أصبحوا متعلقين بهذا المنادي، والآية صريحة في كتاب الله تعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أدبر النهار من ها هنا وأقبل الليل من ها هنا أفطر الصائم. عندنا حدود جاءت في الكتاب والسنة، وأشياء نتبعها في الإفطار وفي الإمساك عن المفطرات. فإذا مخالفة السنة هو جعل وقت معين قبل الصلاة أو بعد الأذان، أذان المغرب ب10 دقائق. كثير من الناس يقول بعد المغرب تجلس 10 دقائق ثم افطر. هذه بدعة مخالفة لسنة النبي صلى الله عليه وسلم. نعم. تفضل. بالنسبة في تونس هنالك الأذان للفجر الكاذب والفجر الصادق. يعني في تونس احنا في المدينة الأذان يكون للفجر الكاذب. هل هو وقت السحور أم يكون وقت السحور عند الفجر الصادق؟ والله أعلم. أنا الذي ثبت عندي أنه أوقات أذان صلاة الفجر عالميا محددة بأنها الفجر الصادق. التقويم لتوقيت الصلاة عالميا بالفجر الصادق، لكن هو العبرة بالفجر الصادق في الصيام. العبرة بالإمساك بالفجر الصادق ليس بالفجر الكاذب. الفجر الكاذب وقت للسحر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم كما جاء في الحديث أنه قال: إذا نادى بلال فأفطروا، كما جاء عنه، فإذا نادى ابن أم مكتوم فأمسكوا. فكان هناك من السنة أذان أول وأذان ثاني قبل الإقامة. الأذان الأول يكون تنبيه للناس، كان يؤذنه بلال رضي الله عنه، بلال بن رباح، حتى يتهيأ الناس. وفي هذا يتسحر الناس ويأكلون ويشربون ولا ينبني عليه أي حكم، وإنما من باب التنبيه والتذكير، كالأذان الأول في صلاة الجمعة. والأذان الثاني هو العبرة بالإمساك، وهو العبرة بدخول وقت صلاة الفجر، العبرة به، ليس العبرة بالأذان الأول. وهذا أظنه ليس معمولا به الأذان الأول هنا. الأذان الأول لا يذكر فيه الصلاة خير من النوم، أذان عادي جدا. لكن الأذان الثاني هو الذي يذكر فيه الصلاة خير من النوم، هذا هو الذي يعتبر به بدخول صلاة الفجر، فحينها يمسك الصائم لصيام يومه ذاك. نعم. الغريب قوله الآذان يريد الإقامة، ويبين ذلك ما في الصحيحين عن أنس عن زيد قال: تسحرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قمنا إلى الصلاة. قلت: كم كان بينهما؟ قال: قدر 50 آية. المعنى الإجمالي: يروي أنس بن مالك رضي الله عنه عن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن زيدا تسحر مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكان من سنته صلى الله عليه وسلم أن يتسحر قبيل الصبح، ولذا فإنه لما تسحر قام إلى صلاة الصبح،
فسأل أنس زيدا: كم كان بين الإقامة والسحور؟ قال: قدر 50 آية. الاستنباطات: أولا، أفضلية تأخير السحور إلى قبيل الفجر. ثانيا، المبادرة بصلاة الصبح حيث قربت من وقت الإمساك. ثالثا، أن وقت الإمساك هو طلوع الفجر كما قال الله تعالى: وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. وبهذا نعلم أن ما يجعله الناس من وقتين، وقت للإمساك ووقت لطلوع الفجر، بدعة ما أنزل الله بها من سلطان، وإنما هي وسوسة من الشيطان ليلبس عليهم دينهم، وإلا فإن السنة المحمدية أن الإمساك يكون على أول طلوع الفجر. نعم. طيب، الحديث الذي يلي: عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. عائشة رضي الله عنها هي حبيبة قلب النبي صلى الله عليه وسلم، وهي أحب نسائه إليه، وهي ابنة الصديق، فرضي الله عنها وعن أبيها، وكانت أحب الخلق له صلى الله عليه وسلم، وكانت هي المرأة البكر من بين نسائه صلى الله عليه وسلم. ومن بركة هذه الصحابية أمنا عائشة أم المؤمنين أنها نقلت لنا جل أحكام النبي صلى الله عليه وسلم المتعلقة في داخل بيت النبوة، فجزاها الله عنا وعن الإسلام خير الجزاء، وحشرنا الله عز وجل مع نبينا ومع آل بيته وصحابته في جنات الخلد. وأم سلمة هي إحدى زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، وممن روت عنه رضي الله عنها ورضي الله عن زوجاته وآل بيته وصحابته. نعم. عن عائشة وأم سلمة رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدركه الفجر وهو جنب من أهله ثم يغتسل ويصوم. رواه البخاري ومسلم. في هذا الحديث تبين لنا عائشة رضي الله عنها وتبين لنا أم سلمة رضي الله عنهما جميعا فعل النبي صلى الله عليه وسلم فيما يتعلق بحكم الصائم من حيث الطهارة، ومن حيث أثر نوع من الأنواع التي لا ينبغي للمسلم الصائم فعلها في نهار رمضان. بعد أن بين الأحكام التي تتعلق بالأكل والشرب والإفطار والإمساك، بين الآن حكم الجماع، وأن النبي صلى الله عليه وسلم كان على أثر جماع فصام يومه ذلك. ففي هذا الحديث بيان على أن الجماع لا يفسد الصوم إن كان قبل وقت طلوع الفجر وقبل وقت الإمساك، لأن الآية في كتاب الله في سورة البقرة كما قال سبحانه وتعالى جاءت بإباحة ذلك صراحة، فقال الله سبحانه وتعالى أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهم، إلى آخر الآيات، حيث قال سبحانه جل من قائل عليما وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر. فأحل الرفث وهو مقصود به الجماع إلى آخر الليل، حل لكم ليلة الصيام في الليل، ليلة صوم أحدكم في الليل، الرفث إلى نسائكم.
فما دام أن وقت الفجر لم يدخل فوقت الليل لم ينتهي، وبهذا يكون الأكل والشرب والجماع مباح، فيصح صوم الصائم إن لم يكن قد جامع بعد طلوع الفجر بفعل النبي صلى الله عليه وسلم، وصيامه صحيح. وهذا باختصار، هذا شرح الحديث باختصار لأن الوقت يداهمنا. نعم، اقرأ المعنى الإجمالي. المعنى الإجمالي: كان النبي صلى الله عليه وسلم يجامع في الليل، وربما أدركه الفجر وهو جنب لم يغتسل، ويتم صومه ولا يقضي. وهذا الحكم في رمضان وغيره، وهذا مذهب جمهور العلماء، ولم يخالفهم إلا قليل ممن لا يعتد بخلافهم، وقد حكى بعضهم الإجماع على هذا القول. إذن الطهارة من الحدث الأكبر ليست شرطا من شروط صحة الصيام، وإنما الذي ينقض به الصوم ويكون ناقضا من نواقض الصيام الأكل بعد طلوع الفجر أو أثناء صيام الصائم في نهاره ذلك. الأكل أو الشرب أو الجماع إن كان بعد طلوع الفجر وبعد دخول وقت صيامه فهذا يكون ناقضا من نواقض ومفسدا من مفسدات الصوم، ويجعله يأخذ حكما آخر. أما الجماع أو الأكل أو الشرب قبيل طلوع الفجر ودخول وقت الصيام فلا حرج فيه، وهذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم. الاستنباطات: أولا، صحة صوم من أصبح جنبا من جماع في الليل. ثانيا، يقاس على الجماع الاحتلام بطريق الأولى، لأنه إذا كان مرخصا فيه من المختار فغيره أولى. ثالثا، فالاحتلام من باب أولى لأنه لا يملك الإنسان نفسه في ذلك، فيكون الاحتلام يعني ليس باختيار الصائم، فلا يفسد الصوم كما يظن كثير من الناس أنه يفسد الصوم، فربما يلبس الشيطان عليه فيقول يعني فسد الصوم وأفطر. لا، وإنما الاحتلام غير الجماع. الجماع يكون باختيار يعني الرجل، والاحتلام يكون دفعا ولا يكون باختيار الصائم المحتلم، فيختلف الحكم بين المجامع وبين المحتلم. الاحتلام لو كان أثناء النهار، بداية النهار، آخر النهار، قبيل أذان المغرب بدقائق، الحكم واحد لأنه لا يملك نفسه في هذا. ثالثا، أنه لا فرق بين الصوم الواجب والنفل، ولا بين رمضان وغيره. رابعا، هذا الحكم عام في صيام أي يوم سواء فرض أو نفل، سواء في رمضان أو أيام أخرى، هذا الحكم حكم عام عن النبي صلى الله عليه وسلم. رابعا، جواز الجماع في ليالي رمضان ولو كان قبيل طلوع الفجر. ولذلك لو تأملتم الآية في كتاب الله: أحل لكم ليلة الصيام، فسبحان الله من الإعجاز القرآني أن فصاحة القرآن وبيانه أحل لكم ليلة الصيام، ولم يعني يأتي في الآية أحل لكم ليلة رمضان. فالصيام هنا يعني عام، صيام اثنين، صيام خميس، صيام فرض، نذر. طبعا النفل نافلة أوسع، يعني الإنسان ربما يفطر وهو مخير في هذا، لكن الحكم يبقى هو على ما هو يعني. نعم، يحرم فيه الأكل ويحرم فيه الشرب ويحرم فيه الجماع، ويباح للصائم الجماع قبيل طلوع الفجر، ويباح له بل يسن له كما سمعنا السحور. أحكام الصيام عامة في الفرض والنفل، إلا أن هناك بعض الأحكام يعني مغلظة أو معظمة في الفرض،
بحيث أنه لا يفطر إلا بعذر شديد أو عذر واضح، ولا يفسد صيامه بأي مفسد من مفسدات الصيام. هذا بالنسبة للفرض، سواء كان شهر رمضان أو نذر أو كفارة يمين. نعم. وأخذ بعضهم جواز الصيام من الجنب من قول الله تعالى: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، لأن الآية تقتضي جواز الجماع في ليل الصيام كله، ومن جملته الجزء الذي قبيل الفجر. خامسا، فضل نساء النبي صلى الله عليه وسلم وإحسانهن إلى الأمة، فقد نقلنا عن النبي صلى الله عليه وسلم من العلم الشيء الكثير النافع، لا سيما الأحكام الشرعية المنزلية التي لا يطلع عليها إلا هن من أعمال النبي صلى الله عليه وسلم، فرضي الله عنهن وأرضاهن. رضي الله عنه. إذا نختم بالحديث الأخير وهو حديث قصير على عجالة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم. أبو هريرة هو الصحابي الجليل كما ذكرنا، عبد الرحمن بن صخر الدوسي من بني دوس، أسلم في السنة السابعة من الهجرة في عام خيبر، وكان ملازما للنبي صلى الله عليه وسلم، وأكثر من روى عن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وكان من أهل الصفة، وعمر رضي الله عنه فنفع الله به أمة الإسلام. ويقول عنه الصحابة: حفظنا ونسينا وحفظ هو ولم ينسى، فرضي الله عنه. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه، فإنما أطعمه الله وسقاه. رواه مسلم. هذا الحديث فيه بيان حكم الناس في نهار رمضان إذا أكل أو شرب، فيرفع عنه الحرج، وهذا من رحمة ويسر الدين ورحمة الله عز وجل بعباده المؤمنين، وأن الإسلام دين يسر وسهولة، وأن النبي صلى الله عليه وسلم كما ذكر في الحديث رفع عن أمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. فهذه من رحمات الله لهذه الأمة المحمدية، فنسأل الله أن يرزقنا شكر هذه النعمة وهذه المزية التي جعلها لنا من بين سائر الأمم. فالذي يفطر ناسيا فليس عليه حرج، وعليه أن يتم الصيام ولا يجعل هذا ذريعة له أو وسوسة له بأن يفطر ذاك اليوم، لأن هذا مدخل من مداخل الشيطان، وهذا يكون بالنسيان. فالصيام عمل يراقب فيه الصائم ربه، ولا يدعي أحد النسيان ويشرب أو يأكل، بل الصيام عبادة يعني يراقب فيها الصائم العبد المؤمن ربه عز وجل، فهو محاسب وسيحاسب على نيته ونسيانه، وهذا يقع كثير والله المستعان. المعنى الإجمالي